ركبنا. انا طبعا ارهابي بالنسبه لهم، دقنوا عمامه، ركبوني اخر كرسي في الطياره، يعني مني والمطبخ على طول، ما وراي كرسي اخر، على اساس انه يعني ما اخطف الطياره ولا اعمل مشكله ولا كذا. وزملائك ربعك اللي معاك ما لقوا حجز، جو بعد اسبوع. لحال الله معي ان شاء الله، معي كان الله معي. نعم الله معك. اول ما قامت الطياره كده كده لسه ما اخذت الرينج يعني تمشي، لا لسه في المحرك، واحد من المحرك وقع، انكسر، وقع في الواقع، طاح في الواقع، قتل 6 نسوان كانوا في الشاطئ مال لوس انجلوس على البيتش. الله اكبر، كيف ده؟ فالكابتن ازعلينا. We lost one of our engine. We should get back to Los Angeles. مش عارف ايه، طلعنا فهمنا انه هو لازم يرجع المطار لوس انجلوس، ولكن قبال ما يرجع لازم يفضل بنزين. فضلنا ساعة ونص لافين في السماء، ساعة ونص نفضي في البنزين. في الفترة الساعة ونص دي لو رميت إبرة في الطيارة تسمعها. نعم. ما في واحد بيرم بين عليهم خالص. وال 349 راكب معنا ال50. نعم. والله يا أحباب، والله يا أحباب، 349 راكب كلهم بالوا على روحهم كلهم. والطيارة عاملة كدي مطرح البنزين هنا، والمحرك المكسور هنا، وهو عاملها كده ويلف بها كده، وانا قاعد وين؟ هنا. والبول ده من هنا، من جاي وين؟ هنا. كل ال 349 بوله. شوفوا التشكيل، عشان هذا يقول لك تشكيل في الورق. لا نحن نوريك الميدان يا ميدان كيف التشكيل. فانا قاعد كده طبعا رافع رجلي من البول تحت، خدت ركبي ده على الايه؟ على المقعد، ظهر المقعد الوراني. ايش باين؟ لباسي. شكلته باللباس، وانا قاعد جنبي، هو قاعد جنبي ومرته المصري القبطي، الشخة نازله من المنطلول وداخل هنا في الشراب ونافخه الجزمه، ما ملت الجزمه، وانا رافع رجلي. وانا قلت ايش؟ اكون انا في عمل الدعوه، اذا جاني الموت اكون انا في ايه؟ في عمل الدعوه. بديت اشكل بقى. لازم تشكل. في بول، في بول هنا، بس شفت في بول هنا، في بول ما في بول. ليش؟ عشان هنا في لا اله الا الله محمد رسول الله. لا اله الا الله محمد رسول الله. مش كلام على الكراسي، في السماء فوق، والبنزين طاير من هنا، والمحرك واقع من هنا، والبول من تحت، وانا اشكلهم بايه؟ بالماسك. شوف في حاجه؟ بص ما في. خلص. ليش؟ انا متاكد اذا تنفجر الطياره دي اموت ادخل الجنه ديركت من غير حساب ولا عذاب. يلا قل لا اله الا الله محمد رسول الله. لا اله الا الله محمد رسول الله. وانت يا وليه قل لا اله الا الله محمد رسول الله. الاسلام بني على 5 شهادة لا اله الا الله رسول الله، والصوم والزكاة والكلام، والايمان ان تؤمن بالله. ما انا برضه كنت خايف، ان تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، والخروج في سبيل الله، ومشايخ الهند وباكستان 6 صفات. الصفة الاولى لا اله الا الله محمد رسول الله الموجودة هنا الحمد لله. كيفية الحصول بفضيلة الصفة. الصفة الثانية الصلاة ذات. انا شغال اوتوماتيك على اساس انه الطيارة ممكن تنفجر في اي لحظه اموت، فانا اكون في ايه؟ في عمل الدعوه يا اخوي. شغال لين ايه فضينا البنزين كله ونزلونا في المدرج الاحتياطي زين، ومطار لوس انجلوس. شوف العجيبه، احنا جوا الطياره وشايفين نفسنا في السماء جوا الطياره. في طياره ثانيه مالت CNN بتصور الطياره دي عشان تجيب الخبر فريش
عنده طياره سقطت في لوس انجلوس وهي بتصورها، وحتى لما تقع في الواطي يعني خبر جديد. احنا بنشوف السي ان ان البرودكاستنج بتاعها في التلفزيون بتاع الطياره اللي احنا راكبينها. عايزين ياكلوا، عايزين نموت عشان يعملوا ايه؟ خبر فريش. وانا رافع رجلي والبوله. اول ما نزلت الطياره لما تنزل وتجي كيف مش بتفرمل كده، فرملت كده، البول ده كله راح للكابتن قدام. للشغم تلشيغ، ولا واحد فين قال يا عيسى ابن مريم، ولا ما في، ما عندهم دين. نزلنا عن المصري والمصريه. يا حبيبي تمام؟ قال لي لا مش تمام. كيف؟ كيف مش تمام؟ مش انت اسعى قلت لا اله الا الله محمد رسول الله؟ قال لي ده فوق.